الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا إمام الخلق أجمعين محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أسأل المولى جل وعلا في علاه أن يجعل هذا اللقاء لقاء طيبا مباركا نافعا للقائل وللمستمع، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أيها الكرام، من فضل الله عز وجل ومن رحمته بنا أن الله جل وعلا يفتح للإنسان ميادين للخير وأبواب للطاعات وطرقا للأعمال الصالحات، فمن الناس من هو مستقل ومن الناس من هو مستكثر. فمن فتح الله عز وجل عليه بابا أو فتح له طريقا وبابا إلى العمل الصالح وإلى الطاعات وإلى السعي في جمع الحسنات، فذلك توفيق من رب الأرض والسماوات. وإن حيل بين الإنسان وبين أن يجد مثل هذه الأمور فليعلم ربما أنه مبعود ومطرود من رحمة الله جل وعلا. وإن من الأمور التي يحرص عليها الإنسان ويستبشر بها الإنسان ويفرح بها وجود مثل هذه المجالس، مجالس الذكر ومجالس الملائكة ومجالس الرحمن ومجالس حط السيئات ورفع الدرجات وزيادة الحسنات من رب الأرض والسماوات. وهذا فضل من الله جل وعلا علينا أيها الأحبة في الله، أن يجلس الإنسان مجلسا ثم يقول الله عز وجل لمن جلس في هذا المجلس سواء في مسجد أو في غيره، يقول الله عز وجل لهم: أشهدكم أني قد غفرت لهم. فأي فضل وأي كرم وأي إحسان يجده من يفرط في مثل هذه المجالس. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يفتح علي وعليكم بابا إلى الخير وطريقا إلى العمل الصالح، إنه ولي ذلك والقادر عليه. في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم ورسولنا عليه الصلاة والسلام أيها الأحبة في الله تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فنشهد بالله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، ففداه أبي وأمي ونفسي عليه الصلاة والسلام. أيها الكرام، لقاؤنا هذه الليلة لقاء نحتاجه جميعا، لقاء وموضوع وكلام يحتاجه القائل قبل المستمع، ونحتاجه في زمن كثرت فيه الفتن وتلاطمت فيه أمواج الشهوات عند كثير من الناس، ضل فيها من ضل وثبت فيها من ثبت. رسولنا صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث الصحيح عليه الصلاة والسلام كما في حديث حذيفة بن اليمان رضي الله عنهما قال: كنا عند عمر فقال: أيكم سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم، يقول عمر للصحابة: أيكم سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الفتن؟ قال قوم: نحن سمعناه. فقال عمر رضي الله عنه: لعلكم تعنون بذلك أو تقصدون بذلك فتنة الرجل في أهله أو في جاره أو في ماله؟ قالوا: نعم. قال: تلك يكفرها الصلاة والصيام والصدقة. ولكن أيكم سمع النبي صلى الله عليه وسلم يذكر الفتن التي تموج كموج البحر؟ قال حذيفة بن اليمان رضي الله عنه: فسكت القوم ما عندهم إجابة. قال: فسكت القوم. ثم قال حذيفة: أنا سمعته صلى الله عليه وسلم. فيقول عمر رضي الله عنه: أنت يعني أنت اللي سمعت هذا الكلام من النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال: أنت؟ قال حذيفة: نعم، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
تعرض الفتن على القلوب كالحصير عودا عودا، فأي قلب أشربها نكت فيه نكتة سوداء، وأي قلب أنكرها نكت فيه نكتة بيضاء، حتى تصير القلوب على قلبين على أبيض مثل الصفا، فلا تضره فتنة ما دامت السماوات والأرض. والآخر قال أسود مربادا كالكوز مجخيا، لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا إلا ما أشرب من هواه والعياذ بالله. قال حذيفة، يعني الكلام باقي ما انتهى عند حذيفة، لأن حذيفة صاحب سر النبي صلى الله عليه وسلم. قال حذيفة وحدثته، يعني بلغت عمر وأخبرته وحدثته أن بينك وبينها بابا مغلقا يوشك أن يكسر. قال عمر أكسرا لا أبا لك؟ فلو فتح، يعني عمر يتلمس الأمر أو الكلام، قال فلو فتح لعله كاد أن يعود. قال لا بل يكسر. وحدثته، يقول حذيفة، أن ذلك الباب رجل يقتل أو يموت، حديثا ليس بالأغاليط، حديث رواه مسلم أو أخرجه مسلم في صحيحه. أيها الكرام، عمر رضي الله عنه حرص على معرفة أخبار الفتن حتى يتوقاها، وأخبرهم أنه لا يريد معرفة فتنة الرجل في نفسه، أي ما يصيب الإنسان في نفسه أو في ماله أو في جاره أو في أهله، وإنما يريد الفتنة العامة، الفتنة العامة التي تصيب الناس أو تمر على الناس، فيضل فيها من يضل ويزل فيها من يزل ويثبت فيها من يثبت. وقد أثبت الحديث أن أهل الرجل فتنة له وابتلاء واختبار من الله جل وعلا، وفتنته في أهله أو ماله أو ولده على ضروب عدة أو على أشكال. فمن يعني الإنسان قد يكون من فرط محبته لهم وشحه له، يعني على المال أو الولد، واشتغاله بهم عن كثير من الخير. ولذلك ماذا قال الله عز وجل في هذا؟ قال الله سبحانه وتعالى: إنما أموالكم وأولادكم فتنة، إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. بل في الحديث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عليه الصلاة والسلام، قال: الولد مبخلة مجبنة. فهذا من بيان فتنة الرجل في أهله، كيف أنه يفتن بهم، وكيف أنها لربما تشغل الإنسان عن كثير من الخير. ووجه آخر قال العلماء في ذلك أنه من تفريطه لهم بما يلزمه من القيام عليه. أنت الآن ملزم بأن تقوم على أبنائك أو في مالك أو في ولدك أو من تحت يديك بحقوق عليك تؤديها لهم أو تؤدبهم أو تعلمهم، فإنه راع لهم، كما قال عليه الصلاة والسلام: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. فهذه كلها فتن تقتضي المحاسبة من الله جل وعلا، ومنها ذنوب يرجى تكفيرها بالحسنات والأعمال الصالحات، كما قال الله تعالى: إن الحسنات يذهبن السيئات. ويقول عمر رضي الله عنه عن هذا النوع من الفتن: تلك يكفرها، أو قال تكفرها الصلاة أو الصيام أو الصدقة، كما قال عليه الصلاة والسلام. عمر رضي الله عنه في معرض كلام هذا يريد معرفة الفتن العظيمة التي تصيب الناس والتي تمر على الناس والتي يعني كما يقال تلطم الناس وتموج بهم موجا. فعمر رضي الله عنه يريد معرفة هذا الأمر وهذه الفتن، فأخبره حذيفة رضي الله عنه
وحذيفة رضي الله عنه من أحفظ الصحابة رضي الله عنه لحديث الفتن، بل هو من أقرب الصحابة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو صاحب سر رسول الله صلى الله عليه وسلم أو أمين السر عند الرسول صلى الله عليه وسلم. مثل هذه الأمور أو هذه الأحاديث أو هذه يعني المواضع كلها تجدها عند حذيفة رضي الله عنه. فلهذا أخبره حذيفة رضي الله عنه أنه قال صلى الله عليه وسلم: تعرض الفتن، هذه الفتن التي تصيب الناس تعرض كالحصير عودا عودا. وكلكم يعرف الحصير كيف يصنع، كيف يؤتى بنسيج وكيف يأتى بخيط من فوق وخيط من تحت، وهكذا حتى يصير كله شبكة واحدة. فهذه كلها تمر على القلوب وتمر على القلوب سواء من العامة والخاصة. لذلك قال: كما ينسج الحصير عودا عودا، ومرحلة مرحلة أو شطبة شطبة. وذلك أن ناسج الحصير عند العرب كلما صنع عودا أخذ آخر ونسجه، ثم أخذ الذي بعده حتى يكون متكاملا. فشبه رضي الله عنه كما في حديث الرسول صلى الله عليه وسلم عرض الفتن، وكيف أنها تأتي على القلوب واحدة بعد واحدة بعرض قضبان الحصير على صانعها واحدا بعد واحد. إذن الفتن التي ترد على القلب شيئا شيئا. وبما أن الإنسان وقلب الإنسان قابلا للخير أو الشر، القلوب إما أن تكون أوعية للخير وإما أن تكون أوعية للشر. القلوب إما أن تكون مليئة بحب الخير أو بحب الشر. القلوب إما أن تكون حريصة على الخير وإما أن تكون حريصة على الشر. القلوب إما أن تكون مبادرة إلى الخير وإما أن تكون مبادرة إلى الشر. لذلك أيها الكرام، هذه القلوب أيها الأحبة في الله على حسب ما يغلب الإنسان فيه، فلربما يغلبه هواه أو تغلبه شهوته فيكون مع من غلب. إن غلبته شهوته مع الخير ومع الاستمرار في الخير وعلى الحرص في الخير وعلى البذل في الخير وعلى الثبات في الخير وعلى فعل الخير وعلى قبول الخير فكان من أهل الخير. وإن كانت الأخرى أجارني الله وإياكم، إن كانت هذه القلوب نسأل الله السلامة كانت قابلة للشر وللمعاصي وللذنوب ولحب الشر أو الفتن، نسأل الله سبحانه وتعالى السلامة. ولهذا قال عليه الصلاة والسلام ماذا قال؟ قال: فأي قلب أشربها، أي قلب تمكنت الفتنة منه وحلت محل الشراب منه وتعلق بها، كما قال الله تعالى عن بني إسرائيل: وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. فمن كان كذلك نكت في قلبه نكتة سوداء، نكت في قلبه نكتة سوداء. قال ابن دريد: قال: كل نقطة في شيء بخلاف لونه فهو نكت. يعني بمعنى أن الآن لو كان عندك لون أبيض ثم نكت فيه أسود لتغير اللون بعد فترة، أو أي لون آخر يعني نكت فيه أو وضع فيه بما يغايره لكان يعني غير شكله. ولهذا القلب أيها الأحبة في الله الذي ينكر لهذه الذنوب والمعاصي، المعرض عنها، الذي يرفضها، كما قال عليه الصلاة والسلام: وأي قلب أنكرها. هنا قال عليه الصلاة والسلام: وأي قلب أشربها، وأي قلب أنكرها. لأن القلوب إما أن تشرب هذه المعصية التي تراها أو تحرص عليها أو تدعو إليها أو تسابق إليها أو تساهم فيها، أي معصية. فأي قلب أشربها، حرص عليها واهتم بها وقام عليها، نكت في قلبه نكتة سوداء. ثم قال عليه الصلاة والسلام: وأي قلب أنكرها، أي دفعها ورفضها وهرب منها، نكت في قلبه نكتة بيضاء. وهذا هو القلب السليم، القلب الصالح، القلب المليء بمحبة الله تعالى، الذي سلم من أوضار الشرك وأنواعه والبدع
وأدرانا الموبقات والكبائر، ولهذا قال ثم نكت فيه نكتة بيضاء. وحينئذ أيها الأحبة في الله تصير القلوب على قلبين، تصير القلوب على قلبين، كما قال عليه الصلاة والسلام: قلب صالح سليم طيب أبيض مثل الصفا. والصفا هو الحجر الأملس الذي لا يعلق فيه شيء. أنتم تشوفون أحيانا بعض الأحجار عندما يكثر المرور عليها تجد ملساء ما تستطيع أن تمسك عليها شيء، فقال فهذا مثل الحجر الأبيض، أو قال هذا مثل الحجر الأملس الذي لا يعلق فيه. وكذلك القلب السليم لا تعلق به فتنة، ولهذا قال عليه الصلاة والسلام: فلا تضره فتنة ما دامت السماوات والأرض. ما تضر فتنة ما دامت السماوات والأرض. لماذا؟ لأن القلب قلب سليم، لأن القلب قلب قوي تضرب فيه المعاصي ما تجي ولا تؤثر فيه. لكن الإشكالية في القلب الآخر قال ذلك، قال: وأما الآخر فأي قلب أشربها، أي داخلته الفتنة وأشربها حتى امتلأ بها وتراكمت عليه فسودت قلبه وتراكمت عليه. قال: والآخر أسودا مربادا كالكوز مجخيا، أي كالكأس المائل أو المنكوس الذي يسكب ما في داخله من الإيمان بقدر ميوله إلى الهوى وانتكاسه عن الحق، نسأل الله السلامة والعافية، كما يسكب الكأس بقدر ما فيه من الميولة. الآن أيها الأحبة في الله، الكأس عندما يسكب ما فيه هل تستطيع أن تعبيه مرة أخرى؟ لا، يزال الإيمان، نسأل الله السلامة. وحتى لو تصب فيه كم تصب ما يمتلئ، لأن قلب نسأل الله جل وعلا العافية منكوس، وقلب نسأل الله السلامة والعافية بعيد عن طاعة الله وبعيد عن رحمة الله سبحانه وتعالى. يقول المنذري رحمة الله تعالى عليه: ومعنى الحديث أن القلب إذا افتتن وخرجت منه حرمة المعاصي والمنكرات خرج منه نور الإيمان كما يخرج الماء من الكوز إذا مال وانتكس. يعني الآن ما بقي في قلب الإيمان المسلم، يقول العلماء، معناه أن الكوز هذا والذي يسيل منه هو بقدر محبة البعيد للمعاصي، وأيضا هذا الذي بقي فيما في قلبه من إيمان وقلبه من خوف من الله عز وجل، هذا الذي يسيل منه، حتى أنها الآن تضرب فيه المعاصي، وهذا أو يعني تجدها لا تؤثر، نسأل الله جل وعلا السلام والعافية، تجد أنها راحت هذه القلب وابتعد عن طاعة الله جل وعلا، وأصبح يعني حريصا على المعصية، وأصبح حريصا على الذنوب، نسأل الله سبحانه وتعالى السلامة والعافية. أقول: صاحب هذا القلب المائل عن الحق المنتكس عن الفطرة تجده لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا إلا ما أشرب من هواه. ما يجوز فعل كذا كذا. إيش يقول؟ قال والله قالوا المشايخ كذا، في خلاف بين أهل العلم. ما يجوز أكل كذا، النظر إلى كذا، المساهمة في كذا، تجد أنه يقول قال العلماء كذا كذا، إلا ما أشرب من هواه. أصبح صاحب هواه، إن وافق الهوى أخذ هواه وفتواه، وإن لم يوافق هواه نسأل الله جل وعلا السلام والعافية أعرض وابتعد، نسأل الله جل وعلا السلام والعافية. ورضي الله عن عمر بن الخطاب: لقد كان بابا دون الفتنة مغلقا وسدا منيعا يمنعها حصينا. ففي رواية أخرى: لما سمع عمر حديث الفتنة رفع يديه وقال: اللهم لا تدركني هذه الفتنة، اللهم لا تدركني هذه الفتنة. فقال حذيفة رضي الله عنه: لا تخف، إن عمر رضي الله عنه ما أدرك الفتن لأنه كان بابها الذي يكسر. قال حذيفة: إن بينك وبينها بابا مغلقا يوشك أن يكسر. قال عمر: أكسرا لا أبا لك فلو فتح، يعني لو أنه فتح مرة ثانية يمكن يتقفل أو تقفل يمكن يفتح مرة ثانية. قال: قلت بل يكسر، وحدثت أن ذلك الباب قال رجل يقتل أو يموت حديثا ليس بالغالط. يقول الكلام هذا ترى اللي يجيبه منك ما هو بالأغالط، إنما يقصد أنه سمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم. المعنى أيها الأحبة في الله في هذا الكلام أن الحائل
بين الفتنة والإسلام عمر رضي الله عنه، وأن عمر رضي الله عنه هو الباب، فما دام حيا لا تدخل الفتن، فإذا مات دخلت الفتن. وكذا كان إذ قتل عمر رضي الله عنه فانكسر الباب وانثلم الإسلام ثلمه بقتله، صار من جرائها الاختلاف والاقتتال بين أمة محمد صلى الله عليه وسلم. ولذلك عبر بكسر الباب ولم يعبر بالفتح، لأن الباب المفتوح يرجى إغلاقه، أو المكسور يرجى إصلاح، يرجى إعادة الباب المفتوح، لكنه قال كسرا. لماذا؟ كناية عن أن إذا كسر لن يعود مرة أخرى. وكان بعض العلماء والأحبة في الله، كان بعض الصحابة يعلم أن عمر هو الباب الذي بينه وبين الفتنة، فقد لقي عمر أبا ذر رضي الله عنهم فأخذه بيده فغمزها، وكان عمر رجلا شديدا، فقال له أبو ذر ارسل يدي يا قفل الفتنة. عمر رضي الله عنه مسك يد أبا ذر، فقال عمر رضي الله عنه، قال أبو ذر لعمر ارسل يدي، فك يدي يا قفل الفتنة، تراك وجعتني يا قفل الفتنة، بمعنى أنهم كانوا يعرفونه. فقال عمر وما قفل الفتنة؟ إيش هذا الكلام؟ قال جئت رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس وقد اجتمع عليه الناس، فجلست في آخرهم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال لا يصيبكم فتنة ما دام هذا فيكم، يقصد عمر. ومرة قال عثمان بن مضعون رضي الله عنه، عثمان بن مضعون مخاطبا عمر: يا غلق الفتنة. وصدقوا فيما قالوا. إذ قتل عمر رضي الله عنه ظهرت الفتن وتفشت الفتن، فصار بعض الأمة يلعن بعضا ويقتل بعضها بعضا. قال الله عز وجل: قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا، قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض، انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. ولذلك أيها الكرام علينا أن نحذر الفتن، فإنها فساد القلوب وسبب الهلاك. تعرض على الفتن على القلوب فتنة ومعصية معصية ومرحلة مرحلة وواحدة، فإن القلب إذا أشربها وقبلها تبعتها أختها، وإذا أنكرها كان سعيدا بإذن الله عز وجل. ولذلك أيها الكرام من أعظم الفتن الذنوب والمعاصي، وهي ترد على القلوب شيئا. نعم والله والكرام، إن الذنوب تتسلل إلى القلوب، فأول ما تأتي هذه الذنوب وتداخل هذه الذنوب يجد العبد ضيقا في قلبه حتى يأتي بذنب آخر، فيرق الأول، تجد أنه يهون عليه الذنب الأول مع الذنب الآخر، ثم الذنب الثاني مع الثالث، حتى تكون الذنوب، نسأل الله السلامة والعافية، عنده قليلة أو عنده ضعيفة أو عنده هينة صح التعبير، فيرق الأول وينسى ويستمر صاحبه عليه، وهكذا الذنب الثاني والثالث. وإنها ذنوب وفتن يرقق بعضها بعضا، ويدعو منها الأول إلى فعل الآخر، حتى يكون القلب جاركم الله قلبا فاسدا لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا. لذلك أيها الأحباب، عندما ترد الفتن على القلوب وتأتي هذه الذنوب، ثم تجد أن القلب يأنس بهذه المعصية جاركم الله، ويطمئن بهذه المعاصي ويحرص عليها، تجد أنها تأتي الذنوب بعدها تباعا، وتأتي بعدها مرققة لما قبلها حتى يستأنس بها. ترى أن بعضهم يقول ما سويت شيء، طبعا يمكن فعل الأول كبيرة من كبائر الذنوب، ما سويت شيء مقارنة بفلان،
وتجد يقول الثاني ما سويت شيء مقارنة بفلان أو فلان أو كذا، تجد أنها يرقق بعضها بعضا وفي المقابل يهون بعضهم بعضا. أقول أيها الأحبة إن الميزان الذي يجب أن توزن به القلوب صلاحا وفسادا هو مدى معرفتها للمعروف ومدى إنكارها للمنكر. هذه مهمة جدا يا أخوان. أقول إن الميزان الذي يجب أن توزن به القلوب صلاحا وفسادا، يعني بمعنى إذا أردت أن تعرف هل قلبك صالح ولا فاسد، باختصار إن الميزان الذي توزن به القلوب صلاحا وفسادا هو مدى معرفتها للمعروف ومدى معرفتها للمنكر، مدى معرفة القلوب للحسنات وللأعمال الصالحات، ومدى إنكارها وكرهها للمعاصي والذنوب السيئات. ولذلك من الناس من صار لا يأبه بالمنكرات والمعاصي، يراها فلا يتحرك، لربما هو يذنب، يرى بيته أهل بيته أبناءه من له سلطة عليهم لا يتحرك ولا يأبه لها، بل لربما يواقعها أو يدعو إليها أو يعني يعين على الوقوع فيها، نسأل الله السلامة والعافية. فهذه إيناس الإنسان بالمعاصي ومحبته لها ورضاه بها، سواء على ذات نفسه هو في فعله هو، أو من هو محيط به في بيته أو أسرته أو من لا يد عليهم أو من يستطيع أن يعني يدفع بها، فهذا معناه أن الإنسان روض نفسه على فعل المعاصي والمنكرات. أجاركم الله، نسأل الله السلامة والعافية. أقول أيها الكرام، يعني حتى أن القلوب أصبحت ميتة عند بعض الناس، أجاركم الله، يرى المنكر أو لربما تفوت صلاة الجماعة أو يعني تفوت صلاة ما يصليها، أو ينظر أو يأكل حرام أو يسمع حرام أو يرى أبناءه واقعين في حرام، تجد أنه لا يتحرك ساكن، بل يرى أنها شيء طبيعي، الناس كلهم واقعين فيها والناس كلهم يعني يذنبون ويخطئون. ما يصلح الكلام هذا. الإنسان مفترض أول ابتداء أن يصلح نفسه وأن يبدأ بإصلاح ما وقع فيه من خطأ، ثم من له سلطة ومن له يد عليه، كما قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. وأيضا أيها الكرام، كل من أراد أن يعرف نسبة الصلاح في قلبه من نسبة الفساد فلينظر إلى موقفه حينما يرى المعاصي أو يرى الذنوب، بمعنى أن كلما ترى ذنب هل أنت تأنس؟ ترى فلان يذنب أو فلانة تذنب أو المعاصي تسمعها أو تراها أو تشاهدها أو كذا، هل أنت تذنب؟ يعني هل أنت يعني يصيبك هم أو يصيبك يعني ألم المعاصي وحرقة المعاصي، أم أنك تفرح بها أو كذا؟ كل إنسان يعرف نفسه، وهذا مقياس لمن يعني يرى هذه المنكرات، وكل بمن ولاه الله سبحانه وتعالى ولاية. وكما قال صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فلم يستطع فبلسانه، فلم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. هذه المنكرات وهذه الذنوب التي يراها التي تقع من الإنسان من نفسه أو من غيره، ولربما يعني حقيقة يعني لا يعني يسعى لإبعاد نفسه منها أو لوقاية نفسه منها أو أهل بيته من هذه الذنوب والمعاصي، لأن يعني سبحان الله العظيم هذا يعني إنكار المنكر لا يسقط عن أحد، لكن بالمراتب التي بينها النبي صلى الله عليه وسلم، وهذه كلها ولاية عظمى وصغرى حتى تصل إليك. ولذلك كان ابن سفيان الثوري رحمه الله تعالى كان يقول: إني لأرى المنكر فلا أتكلم فأبول دما. يقول: أشوف المنكر فلا أستطيع أن أنكر فأبول دم. طبعا الآن أنا ما لي سلطة بيد، هذه ما لي علاقة فيها، ولا لي سلطة بيد، هذه لمن ولاه الله سبحانه وتعالى، وهذه سلطة ولي الأمر، وهذه له ولاية. الإنكار باللسان كذلك، القلب هذا أضعف الإيمان. ولذلك كان يقول: إني لأرى المنكر أو الذنب فلا أتكلم فأبول دما، إن قلبه رحمه الله اشتغل بإنكاره واهتم له فصاحبه في أكله وشربه ونومه وقعوده حتى في شؤونه، حتى بال الدم من شدة الهم والغم لوجود هذا المنكر، نسأل الله السلام والعافية. أقول إن الحديث الذي وصف
صاحب القلب الأسود بأنه لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا ولم يحدد نوع هذا الإنكار، مما يدل على أن أقل درجات الإنكار بالقلب، بمعنى أن الإنسان ينكر المعاصي التي يراها من حوله أو من يراها سواء خاصة أو عامة بقلبه، أو يعني حتى إصلاح نفسه قبل كل الناس أو إنكار الناس، كما قال الله عز وجل: تأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. أيها الأحبة في الله، حقيقة إن صح أن نطلق على زماننا هذا أنه زمن الفتن، فهذا هو الواقع، لأننا أيها الكرام حقيقة نصبح على فتنة ونمسي على أخرى، ونشاهد فتنا، فإنه من الطبيعي وإنه من المنطقي أن يكون البحث عن مخرج من هذه الفتن فريضة الوقت وحتميته علينا جميعا، وحتمية الزمان أو المكان، وتقع المسؤولية على كل من ولاه الله سبحانه وتعالى ولاية، وبحسب ما أعطاه الله سبحانه وتعالى هذه الولاية. لكن أقول أيها الكرام، لم تعد يعني حقيقة الفتن مقتصرة على شريحة دون أخرى، ولا في قضية دون أخرى، فإن الشبهات والشهوات التي هاجمت الناس، لا أتكلم عن محيط معين أو بلد معين أو حي معين أو مدينة معينة، إنما نتكلم عامة على وضع العالم اليوم، على وضع العالم الذي نراه الناس اليوم في زمن كثرت فيه الفتن عن الناس، ويعني استمرئت الفتن عند بعض الناس، نسأل الله السلام والعافية. ولذلك أيها الأحبة في الله، هذه الشهوات والشبهات هجمت على الناس من كل باب، بل من كل منفذ، ولو كسم الخياط، والمعصوم من عصمه الله سبحانه وتعالى من هذه الفتن. أسأل ربي جل وعلا أن يعصمنا وإياكم من الفتن ما ظهر منها وما بطن. ومن أشد ما تحمله الفتن أن يبتلى بها رأس في الدين أو العلم أو الرأي والمكانة أو غير ذلك ممن يبتلى في هذا الأمر أو غيره. ولذلك الإنسان مطالب بأن يبتعد عن هذه الفتن، ومطالب بأن يتقوى لمواجهة هذه الفتن، لأن الله سبحانه وتعالى قال: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واعلموا أن الله شديد العقاب، هذا والله والكرام تحذير تهتز منه الجبال وتهتز منه القلوب من شر الفتن التي تصيب الناس، وهذه الفتن من سنن الله جل وعلا في خلقه. هذا الابتلاء مطلوب أو سيحصل على الناس، ووجدنا في هذه الدنيا للابتلاء والاختبار والامتحان. ألف لام ميم، ألف لام ميم، أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون، أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. من هذا كلام يا أخوان الله عز وجل. ألف لام ميم، حسب الناس يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون، يعني تدعي الإيمان وأنت لا تفتن. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. اختبار وابتلاء من الله عز وجل وأنت في هذه الحياة الدنيا. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر في الحديث الصحيح الذي رواه البخاري ومسلم قال: ستكون فتن وستأتي فتن القاعد فيها خير من القائم، والقائم فيها خير من الماشي، والماشي فيها خير من الساعي. من
ومن يشرف لها تستشرفه، ومن وجد ملجأ أو معاذا فليعذ به، رواه البخاري ومسلم. أعظم الفتن أحبتي في الله أعظم الفتن هي ما يكون بين العبد أو ما يكون في دين العبد أو في عقيدته، وهي التي كان يتعوذ منها رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان يتعوذ عليه الصلاة والسلام من الفتن، كما في حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال: قلما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم من مجلس حتى يدعو بهؤلاء الكلمات. يقول ما كان يجلس مجلس من المجالس إلا ويدعو بهذه الدعوات لأصحابه. وذكر أنه قال: ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو بهذا الدعاء ويقول: ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. صححه الألباني في صحيح الترمذي. لهذا أيها الأحبة في الله، في زماننا هذا كثرت الفتن وعمت الفوضى والقلاقل والبلابل في أمور كثيرة، وتفشى الجدل في قضايا كثيرة أيها الكرام من قضايا الدين والعقيدة، حتى أصبح يعني دم المسلمين في متناول فتاوى المفتين الذين ضلوا وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. يعني تجد بعض الناس يرخص دم المسلم أو بعض من ضل عن الطريق، نسأل الله السلامة والعافية، وهذه فتن. وبعضهم من يحلل قتل فلان أو قتل يعني صاحب المهنة أو كذا أو الولي أو الشرطي أو غير ذلك، نسأل الله السلامة والعافية، ويتقرب إلى الله عز وجل. أليس هذه فتنة أيها الكرام؟ نعم والله، من أكبر الفتن. ولذلك أيها الكرام موقف المسلم من هذه الفتن الهوجاء هو مجانبتها والابتعاد عنها وعدم الخوض فيها وتركها لله جل وعلا، فهي تجري بمشيئة الله جل وعلا لحكمة لا يعلمها إلا هو. لهذا أقول أيها الكرام لن أقف هنا عن تفاصيل الفتن أو أمثلة عليها، لكن وضوحها في هذا الزمن كثير وكثرتها يكفيان دلالة على ذلك. والذي ينبغي أن نتكلم فيه أيها الأحبة في الله والذي ينبغي أن نتحدث عنه الوقاية من الفتن وحماية أنفسنا من هذه الفتن، وكيف نقي أنفسنا من الفتن. لما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم الفتن، لما ذكر الفتن قال لصحابته أو قال له صحابته: يا رسول الله فما تأمرنا؟ إيش تأمرنا إذا كثرت الفتن؟ قال صلى الله عليه وسلم: كونوا أحلاس بيوتكم. كونوا أحلاس بيوتكم. كونوا أحلاس بيوتكم. عندما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم الفتن وما يمر به الناس وما تأتي إلى الناس، فقال الصحابة: يا رسول الله فما تأمرنا؟ يعني إيش نفعل أو ماذا نفعل في ذاك الوقت؟ قال: كونوا أحلاس بيوتكم. والحلس هو القتب الذي يوضع على ظهر البعير، وهذا معناه كناية كما يقول بعض أهل العلم، كناية بملاصقة الإنسان واعتزاله عن الفتن وعدم الذهاب إلى الفتن وعدم مواجهة الفتن، هذا باختصار. ولذلك في الحديث عن أبي موسى رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن بين أيديكم فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، القاعد فيها خير من القائم، والقائم فيها خير من الساعي. قالوا: فما تأمرنا فيها يا رسول الله؟ قالوا: كونوا أحلاس بيوتكم. صحيح أبي داود. قال الحافظ المنذري في هذا الكلام: الحلس هو الكساء الذي يلي ظهر البعير أو تحت القتب، ومعناه ألزموا بيوتكم في الفتن كلزوم الحلس لظهر الدابة. كلزوم الحلس لظهر الدابة. للعلم النجاة من الفتن يعني لا تكون إلا بتوفيق الله جل وعلا وهداية الله سبحانه وتعالى، وبالتالي فلا تترك ذكر الله طرفة عين، فوقت غفلتك هفوتك كما يقال. يقول الله عز وجل: أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا
فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. هذا أيها الأحبة في الله هلكة من يهلك في الوقوع في الفتن هي بفعل السفهاء، وعند ظهور أيها الأحبة في الله كما سنأتي بإذن الله عز وجل في حماية الإنسان من هذه الفتن وكيف يحمي الإنسان نفسه من الفتن بإذن الله عز وجل. أقول الإنسان منذ ولادته إلى مماته في هذه الدنيا وهو يتعرض للفتن، فتنة خاصة وفتنة في الأهل وفتنة في المال وفتنة في الزوجة والولد وفتنة عامة وفتن في الدين والابتداع وفتنة من ظلم الظالمين، كل بحسب من يمر عليه أو تمر عليه هذه الفتن. فتن خاصة فيك أنت شخصيا ما بينك وبين الله عز وجل، وفتنة في من هم حولك أبنائك أو مالك أو زوجتك أو قرابتك، وفتن عامة على المجتمع أو على الأمة، وفتن كما يقع من لذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم دلنا على ما ينجينا من هذه الفتن، فالنجاة من المحن والسلامة من الفتن كما ذكر أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: تعرض الفتن على بين يدي الساعة كفتن كقطع الليل المظلم، إلى آخر ما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم. يقول الحسن البصري رحمة الله تعالى عليه قال: كان يقول في الحديث هذا: يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا. قال: يصبح الرجل محرما لدم أخيه وعرضه وماله ويمسي مستحلا له ويمسي محرما لدم أخيه وعرضه وماله ويصبح وقد استحل دمه والعياذ بالله، نسأل الله السلامة والعافية. النبي صلى الله عليه وسلم كان يحذر أمته ويحذر أهله من الفتن، فعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: استيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فزعا فقال: سبحان الله، ماذا أنزل الليلة من الفتن وماذا فتح من الخزائن، أيقظوا صواحب الحجرات فرب كاسية في الدنيا عارية في الآخرة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. ويقول معاوية رضي الله عنه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لم يبق من الدنيا إلا بلاء وفتنة، لم يبق من الدنيا إلا بلاء وفتنة. وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن هذه الفتن واختصرها رسول الله صلى الله عليه وسلم في سطر، في جملتين. هذا ما رواه حذيفة رضي الله عنه. قال حذيفة رضي الله عنه: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم وهو يعد الفتن قال: منهن ثلاث لا يكدن يذرن شيئا ومنهن فتن كرياح الصيف، منها صغار ومنها كبار. قال حذيفة: فذهب أولئك الرهط كلهم غيري. طبعا في شرح هذا الحديث معنى قول النبي صلى الله عليه وسلم: منهن ثلاث لا يكدن يذرن شيئا، هذه الثلاث قد كان جرى في زمن الصحابة من قبل عثمان رضي الله عنه، فقد كان مقتله فتنة لم تذر شيئا. وأيضا في موقعة الجمل بين عائشة رضي الله تعالى عنها وعلي رضي الله عنهم أجمعين بين الصحابة لم تذر شيئا. وفي صفين بين فئتين عظيمتين من المؤمنين بين علي رضي الله عنه وأهل العراق والشام مع معاوية رضي الله عنهم أجمعين لم يكد يذرن شيئا لولا رحمة الله ولطفه بعباده. ولا جرم أن هذه الفتن أبقت من غبراتها وخلفت كما يقال من بعدها من بقاياها وبقايا مرضها في قلوب بعض الناس الآن وأدوائها في القلوب المريضة ما يستمر إلى قيام الساعة إلا في حق من عصمه الله تعالى. نسأل الله أن نكون ممن عصمهم الله جل وعلا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. والفتن التي تمر عليه أي على القلب كقطع الليل، ومنها من الناس من هو في عافية، والمعصوم من عصمه الله سبحانه وتعالى. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: ومنهن فتن كرياح الصيف، يعني برياح الصيف أنها وإن اشتدت
فإنها دون رياح الشتاء، يعني في فرق بين رياح الصيف ورياح الشتاء، ليست كرياح الشتاء هذه الفتن، فنحذر أيها الأحبة في الله من هذه الفتن. فعن الزبير بن عدي قال: أتينا أنس بن مالك رضي الله عنه فشكونا إليه ما نلقى من الحجاج، فقال أنس: اصبروا فإنه لا يأتي زمان عليكم إلا الذي بعده شر منه حتى تلقوا ربكم. قال: سمعته عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، أو قال: سمعته من نبيكم صلى الله عليه وسلم. هذا التنبيه في الفتن وكثرتها. وكما قيل: لا تسأل عمن هلك كيف هلك، ولكن عمن نجا كيف نجا. أنت لا تسأل فلان كيف وقع، ولكن اسأله كيف نجا، وحماه الله سبحانه وتعالى من حمى في الوقوع من هذه الفتن. أيها الكرام، حقيقة الكلام يطول عن هذه المقدمة، لكن الذي أريد أن نصل إليه: ما المخرج وما الوقاية من الفتن؟ ما المخرج والوقاية لأب يخاف على ابنته في عمرها أو في شبابها وهي تذهب إلى السوق أو إلى المدرسة أو في أي مكان أو في أي جلسة مطالعة في مواقع التواصل أو غيرها، وماذا يفعل ليحمي ابنه المراهق من فتن الفضائيات أو المواقع الإباحية أو الشبهات المتساقطة كالمطر؟ ما حيلة الدعاء والمصلحين ليوقفوا زحف إغراءات الشهوات ومزالق الشبهات التي تنتشر كالنار في الهشيم؟ ماذا عساهم أن يقدموا الذين بيدهم فعل شيء تجاه هذه الفتن أو غيره؟ أقول أيها الأحبة في الله: القبضة على كل إنسان، والمسؤولية على كل إنسان، والعتب على كل واحد منا بكل بمسألته أو بمسؤوليته أو بمكانته، صغرت أم كبرت، ولكن ابتداء عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. فابتداء أن يكون مسؤولية الإنسان عن نفسه: قوا أنفسكم وأهليكم نارا، كما قال الله سبحانه وتعالى. المسلم في هذه الحياة كما قلنا أيها الكرام معرض للفتن في دينه ودنياه، ولا سيما كما ذكرنا في آخر الفتن، فإنها تكثر وتتنوع: فتن الشهوات، وفتن الشبهات، فتن تعمي، وفتن تصم، وفتن يغتر بها بعض الناس، وفتن تذهب بعقول كثير من الناس، وفتن تورد بعض الناس من الرجال أو النساء والشباب أو الفتيات المهالك إلا من عصمه الله سبحانه وتعالى. ولذلك أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بظهور الفتن في الدين والدنيا. والفتنة في الدين يكون بما يصد عن الإيمان بالله عز وجل والقيام بأمره واتباع هدي نبيه صلى الله عليه وسلم. والفتنة بالدنيا بما يحصل كما تراه من القتل أو العدوان، يعني اليوم تسمع قتال بين شباب لأجل تفحيط أو لأجل يعني في زواج أو لأجل أمور نسأل الله السلام والعافية، أشياء يعني حقيقة تذهب العقل، أو فتن نسأل الله جل وعلا من الفواحش أو المحرمات التي تقع أو غير ذلك، أو الأموال، أو يعني استساغة يعني أكل الحرام، نسأل الله جل وعلا السلامة والعافية. قال عليه الصلاة والسلام: يتقارب الزمان ويقبض العلم وتظهر الفتن ويلقى الشح ويكثر الهرج. قالوا: وما الهرج يا رسول الله؟ قال: القتل. أقول إن الفتن سبب للشرور والمحن والعقوبات الإلهية وفساد البلاد والعباد إذا لم تتقى وتحذر ويعمل فيها بما شرعه الله سبحانه وتعالى عند وقوعها. فإن الله تعالى قال: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. قال ابن كثير في هذه الآية: وإن كان المخاطب بها هم صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، لكنها عامة لكل أمة محمد صلى الله عليه وسلم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحذر أمته من الفتن صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة في الله، لقد بيّنت الشريعة الإسلامية والحمد لله أسباب النجاة وأسباب الوقاية وأسباب الحماية من الفتن قبل وقوعها، كما يعني أوضحت السبل التي ترفع أضرارها وآثارها بعد حلولها،
وأيضا الحمد لله أن ديننا رسم للإنسان طريق صحيح للتعامل مع هذه الفتن. فينبغي على كل واحد منا أيها الكرام، وعلى كل رجل وامرأة أو شاب أو فتاة، أن يعرف هذه الأسباب وهذه الوقائية التي تقيه من الفتن حتى يعيش في حياته بعيدا سليما معافى بإذن الله تعالى. أولا من أسباب الوقاية من الفتن أيها الكرام محاولة الابتعاد أو الابتعاد عن مواطن الفتن ومجانبة أسبابها والفرار من مواقعها، خاصة عامة المسلمين، كما قال الله تعالى: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. ولذلك قال عليه الصلاة والسلام في هذا الحديث أو في هذا الأمر، يعني الذي قلنا من أسباب وقاية الفتن هو مجانبتها أو الابتعاد عن الفتن وعدم التقرب منها، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: يوشك أن يكون خير مال المسلم غنم يتبع بها شعف الجبال ومواقع القطر يفر بدينه من الفتن، يفر بدينه من الفتن. هذا الحديث أخرجه البخاري في صحيحه. هذا واقع أيها الكرام. أحيانا بعض الناس يقول: والله ودي معي غنم ورحت في شعب أني لا أعرف لا فلان ولا أعرف ذا الجوالات ولا أعرف هالمصائب اللي هي حاصلة. فأقول أيها الكرام: لا يأتي الإنسان إلى مواطن الفتن أو مواقع التواصل ويدخل فيها ويعبث فيها ويقول كيف نسلم منها، أو يذهب إلى الأسواق أو إلى الأماكن اللي فيها منكرات ويقول كيف نسلم من الفتن. لا، ابتعد واحفظ نفسك واحم نفسك وابتعد عنها حتى تقي بإذن الله عز وجل من هذه الأمور. والبعد عن مواطن الفتن أسلم للإنسان، فإن الإنسان يا أخوة لا يمن على نفسه حينما يقترب منها ويراها، لا يمن الإنسان على نفسه الوقوع في هذا ويرى بريقها وهوى نفسه أو غير ذلك. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم كما ذكرنا في الحديث، قال: ستكون فتن كقطع الليل المظلم. ثم قال عليه الصلاة والسلام في نهاية الحديث: من تشرف إليها تستشرف، يعني الذي يتعرض للفتن تأتيه، ومن وجد ملجأ أي من استطاع أن يهرب من هذه الفتن فلا يواقعه ولا يأتيه. أحيانا يا أخي ما أنت ملزم أنك تروح الأسواق كلها، يعني إلا تروح السوق الفلاني أو المجمع الفلاني، ما أنت ملزم. قد تجد بغيتك أو غرضك حتى لو زعلت البنت ولا زعل الولد ولا زعلت المرأة، يعني ما ترضى، لأنك الآن تحميه وتحمي نفسك. أنت الآن ما أنت ملزم تروح الأماكن اللي فيها منكرات أو تحضر المنكرات أو الحفلات، ما أنت ملزم. الإنسان يفر بدينه، يحفظ دينه، يحفظ أهله. فأقول هو أهم شيء والحب في الله أن الإنسان يحمي نفسه ويبتعد منها ويقي نفسه من هذه الفتن. الأمر الآخر الاعتصام بالكتاب والسنة، فإن الاعتصام بهما سبب للنجاة من الفتن والسلامة من الشقاق والافتراق. أليس الله عز وجل يقول: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء، على هواك ولا على مزاجك، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. يقول مجاهد بن كثير قال غير واحد من السلف: أن يرد التنازع إلى كتاب الله وإلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: خطب النبي صلى الله عليه وسلم في خطبة الوداع حجة الوداع فقال: أيها الناس إني تركت فيكم ما إن تمسكتم فيه أو اعتصمتم به لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنتي. نعم، هذا كتاب الله واضح وبين، وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم واضحة وبينة. أي أمر أو اختلاف أو أي أمر تجد نفسك مضطر أو مضطرب، ما تجد أن في كلام الله وكلام رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يردك وما يفيدك بإذن الله عز وجل، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعد أبدا. فالإنسان عندما يمتسك بكتاب الله ويعتصم بكتاب الله عملا وقولا وفعلا، وكذلك سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومن تمام هذا الاعتصام، يعني كيف أن الإنسان يعتصم بكتاب الله
يعتصم بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الإنسان يحقق تقوى الله عز وجل أن الإنسان يحقق تقوى الله جل وعلا والإنابة إليه والثبات عليه والاستقامة على شرع الله، فالتقوى سبب للمخارج والأزمات. فكما ذكرنا أيها الكرام، أولا الابتعاد عن مواطن الفتن، الأمر الثاني الاعتصام بالكتاب والسنة، الذي يليه التقوى، ومن لوازم التقوى أيها الأحبة في الله الاستقامة على شرع الله والثبات على شرع الله جل وعلا. ولذلك الله عز وجل قال: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزق من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. ورسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، ثم ذكر عليه الصلاة والسلام نهاية هذا الحديث. أقول أيها الكرام، الفتن إنما يقوى تأثيرها وتظهر آثارها على ضعاف الإيمان ومبتغي الشهوات. أقول إن الفتن إنما يقوى أثرها ويظهر تأثيرها على ضعاف الإيمان ومتبع الشهوات أو مبتغي الشهوات، فلا تجد الفتن حينئذ مقاوما ولا مدافعا. إذا أصبح كما ذكرنا في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، أصبح هذا القلب مرتعا للذنوب والمعاصي وبيئة للذنوب والمعاصي، فالأمر طبيعي، نسأل الله السلامة والعافية. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم كما في صحيح مسلم من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أمتكم هذه جعل عافيتها في أولها، وسيصيب آخرها بلاء وأمور تنكرونها. سيصيب آخر هذا، وهذا الذي نحن واقعين فيه، وأمورا تنكرونها، وتجيء فتن يرقق بعضها بعضا، وتجيء الفتنة ويقول المسلم أو المؤمن: هذه مهلكتي، ثم تنكشف هذه الفتن، تأتي أخرى فتنة أخرى ويقول هذه. ثم قال عليه الصلاة والسلام: فمن أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه. أخرجه مسلم. السبب الآخر أيها الكرام والرابع من أسباب النجاة والوقاية من الفتن، أن يلزم المسلم حال الفتن جماعة المسلمين. فتن عامة، أحيانا تأتي فتن عامة فتجد نفسك مضطرب، لكن تكون مع عامة المسلمين ومع جماعة المسلمين ومع إمام المسلمين وولي أمر المسلمين. قال الله عز وجل: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال صلى الله عليه وسلم: إن الله يرضى لكم ثلاثا ويكره لكم ثلاثا، فيرضى لكم أن تعبدوه لا تشركوا به شيئا، وأن تعتصموا به بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، ويكره لكم قيل وقال وإضاعة المال وكثرة السؤال، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. بل قال عليه الصلاة والسلام كما في حديث أبو داود أو الترمذي رحمه الله، قال عليه الصلاة والسلام: 3 خصال لا يغل عليهن قلب مسلم أبدا. بمعنى قال: إخلاص العمل لله، ومناصحة ولي أمر المسلمين، ولزوم جماعة المسلمين، فإن دعوتهم تحيط بهم وبمن وراءهم. ويقول ابن عبد البر: معناه لا يكون، بمعنى لا يغل قلب مسلم على هذه الثلاث، بمعنى لا يكون القلب عليهن ومعهن غليلا أبدا، بمعنى أن قلب المسلم يفرح إذا رأى العمل لله، ويفرح المسلم إذا رأى مناصحة ولي الأمر، ويفرح إذا رأى لزوم الجماعة والمسلمين مجتمعين على ولي أمر وعلى إمام واحد، وليس هناك تفرق. هذا القلب المؤمن والقلب المسلم هذا الذي يفرح بهذه الأشياء والحبة في الله. ولهذا قال: لا يقوى فيها مرض ولا نفاق إذا أخلص العمل لله ولزم جماعة المسلمين وناصح أولياء الأمور. قال أولي الأمر. ويقول ابن تيمية رحمه الله تعالى: أي هذه ال3 الخصال لا يحقد عليها قلب مسلم بل يحبها ويرضاها. وقال: هذه ال3 تجمع أصول الدين وقواعده، وتجمع الحقوق التي لله ولعباد الله، وتنتظم فيها مصالح الدين والآخرة.
وهذا أيها الأحبة في الله بمعنى أن الإنسان يفرح إذا وجد أن العمل لله خالصا لله جل وعلا، وأن الناس اعتصموا بكتاب الله جل وعلا ولزموا جماعة المسلمين وأصبحوا لإمامهم وقريبين من إمامهم، وناصحوا ولي أمرهم بما يعني توجب فيه النصيحة بالأسلوب الذي أمر الله سبحانه وتعالى. هذه كما قال النبي صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة. الذي يليه أيها الأحبة في الله من الأسباب وقاية الوقوع من الفتن الصبر والحلم وعدم العجلة، فبذلك تتقي الشرور وتخمد الفتن ويقطع الطريق أمام المتربصين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. قال ابن تيمية رحمه الله تعالى وشيخ الإسلام قال: لا تقع فتنة إلا من ترك أمر الله، إلا يقول لا تقع فتنة إلا من ترك ما أمر الله، فإن الله سبحانه وتعالى أمر بالحق وأمر بالصبر، فالفتنة إما أن يترك الحق وإما من ترك الصبر، أو كما قال رحمة الله تعالى عليه. وأيضا كما في الحديث السابق عن الزبير قال: أتينا أنس بن مالك فشكونا إليه ما نلقى من الحجاج، فقال: اصبروا فإنه لا يأتي عليكم زمان إلا والذي بعده شر منه حتى تلقوا ربكم يقول سمعته من نبيكم صلى الله عليه وسلم. فالإنسان وعدم العجلة والتروي خصوصا في الأمور العامة التي مردها العلماء ومردها أولياء الأمور أو مردها ولاة الأمر، الأشياء التي ليس لك فيها شأن وليس لك فيها علاقة وليست لك فيها أي يعني كما يقال مصلحة، إنما هي لصاحب الرأي الأغلى الأعلى أو صاحب الولاية العظمى. فأحيانا قد تجد بعض الناس تجده يفسر أمور ويبدأ في أمور ويبدأ في أشياء ليست له من شأنه وليست له من أمره، إنما تجد بعضهم يتكلم في أشياء لكن الأمور التي الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السبب الذي يليه والأحبة في الله من أسباب الوقاية من الفتن الرجوع إلى العلماء الرجوع إلى العلماء الربانيين الصادقين أهل البصيرة والنظر في مقاصد الدين ومآلات الأمور وسؤالهم والأخذ عنهم، كما قال الله جل وعلا: وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. فالفتن والحوادث قد تشتبه على عامة الناس ولا سيما الشباب، فيسارع بقصد العلماء ويسارع إلى رد الأمر إلى أهله وهم العلماء الربانيين الصادقين الناصحين ومن ولاهم الله سبحانه وتعالى من ولاة أمورهم والذي نصبهم ولي الأمر. أيضا من أسباب النجاة والوقاية من الفتن الالتجاء إلى الله سبحانه وتعالى بالدعاء الصادق، وأن يجنبنا الله ويجنب الإنسان الفتن من الفتن ما ظهر منها وبطن. ومن الأدعية التي أمر بها النبي صلى الله عليه وسلم دبر كل صلاة بعد التشهد الأخير التعوذ بالله من فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. ففي الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول: اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. فهذا أمر النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه، فإذا كان هذا مقال النبي صلى الله عليه وسلم أو دعاء النبي صلى الله عليه وسلم فأنا وأنتم أحرى أن ندعو الله عز وجل بأن يجنبنا ويحمينا الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأيضا التعوذ بالله جل وعلا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. وهذا من أمر الله عز وجل وصدق اللسان لجوئه إلى الله سبحانه وتعالى. أيضا من الأمور التي يقي بها الإنسان نفسه من الفتن تقوية العلاقة بالقرآن وتلاوة كتاب الله عز وجل، وهذا ربما يمكن تكلمنا فيه في بداية الكلام على مستوى الأمة وعلى مستوى الفرد، قراءة وتدبرا وحفظا وعناية وصلاة وتحكيما. فكتاب الله جل وعلا هداية وحماية وشفاء لما في الصدور من الحب الشهوات أو نوازغ الشبهات. فمن أراد أن يحمي نفسه من الفتن أو الوقوع في المعاصي فليكن قريبا من كتاب الله، يتلو كتاب الله، يتدبر كتاب الله سبحانه وتعالى، وأيضا أهل بيته كذلك. أيضا من الأمور التي يقي الإنسان من الفتن تقوية الرقيب الداخلي، وهو أن يراقب الإنسان الله سبحانه وتعالى
وهذا الذي جعل الصحابي رضي الله عنه الذي كان يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم يشبع يوما ويجوع يوما فيرى الكنوز ويحملها كاملة، يعني من أحد الصحابة كان مستأمن على الكنوز، فكان يعني الذي جعل من الصحابي يرى رضي الله عنه الصحابة أجمعين الذي كان يشبع يوما ويجوع أياما ويرى الكنوز يحملها كاملة دون أن تسول له نفسه ويأخذ منها مثقال ذرة ولو أخذ ما علم بها بشر، لكنه الرقيب الداخلي وهو مراقبة الله سبحانه وتعالى الذي جعل منه حجرا أصم أمام أجمل النساء وأمام أجمل نساء قومها جاءت راغبة فاتنة عارضة، وحماه الله سبحانه وتعالى من الوقوع في هذا الأمر. ومعناته أيها الأحبة في الله أن الإنسان يقوي مراقبته لله عز وجل ويحقق مراقبته لله عز وجل في جميع أموره كلها. فمن يعني راقب الله سبحانه وتعالى وقاه الله سبحانه وتعالى من الوقوع في الفتن. أيضا الاشتغال بطاعة الله عز وجل والإكثار من طاعة الله عز وجل، وأيضا من القربات والأعمال الصالحات، لا سيما في هذا الزمن الذي انشغل به كثير من الناس عن الأعمال الصالحات إلا ما رحم الله عز وجل. تجد أن هناك تكاسلا أو تأخرا في الصلوات وحضورها، تجد أن هناك بعدا عن صلة الأرحام، بر الوالدين، التواصل الاجتماعي أو غير ذلك من الأمور. تجد أن الناس ابتعدوا من المسارعة إلى الأعمال الصالحات أو الصدقة أو غيرها. فأقول الإنسان يكثر من الأعمال الصالحات، قيام الليل، الدعاء، الاستغفار، الصدقة، قراءة القرآن، صلة الأرحام، بر الوالدين، الأمر بالمعروف، النهي عن المنكر، الإصلاح بين الناس، من الأمور التي يحرص عليها الإنسان لعلها تقوي عنده جانب الإيمان بإذن الله عز وجل، فيصبح بإذن الله عز وجل بعيدا، ويصبح بإذن الله عز وجل يحفظه الله سبحانه وتعالى من الفتن. أيضا أيها الأحبة في الله كما ذكرنا الاستعاذة بالله من الفتن، وهذا ذكرنا فيها قبل قليل، ودعاء النبي لله عز وجل أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدعو الله عز وجل وكان يقول يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. فهذا دعاء النبي صلى الله عليه وسلم. وتقول عائشة رضي الله عنها ما أكثر ما تدعو بهذا الدعاء يا رسول الله؟ فقال عليه الصلاة والسلام عندما كانت تقول يا رسول الله آمنا بك وبما جئت به فهل تخاف علينا؟ يعني أنت الآن تكثر من هذا الدعاء، فهل تخاف علينا بعدما آمنا بك وصدقنا بك؟ فهل تخاف علينا؟ فقال نعم. قال عليه الصلاة والسلام إن القلوب قلوب العباد بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء. نسأل الله جل وعلا أن يثبتنا وإياكم على الحق حتى نلقاه. وأيضا أيها الكرام يعني الإنسان ما أجمل حقيقة أن يقوي الإنسان يعني بعلاقته لله عز وجل وقربه من الله سبحانه وتعالى بالأعمال الصالحة، ويحرص كل الحرص كما ذكرنا بقربه من الله جل وعلا ومن الطاعات التي تقيه بإذن الله عز وجل من الوقوع في الفتن. وأيضا من لربما يحصل الإنسان ما يحصل فيها في هذا الزمن. نسأل الله سبحانه وتعالى السلامة والعافية. أسأل الله سبحانه وتعالى بمنه وكرمه وجوده وإحسانه وفضله، أسأل الله جل وعلا أن يحمينا وإياكم من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اعصمنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن، اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن، اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على طاعتك، اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أدم الأمن والأمان على بلاد الحرمين، اللهم احفظ لبلاد الحرمين أمنها واستقرارها ورخاءها. اللهم وفق ولي أمرنا وولي عهده ولما فيه صلاح البلاد والعباد، وانصر جنودنا المقاتل المرابطين على الحدود. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك اللهم من سخطك والنار. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين وعافي وشافي بلطفك
مرضانا ومرضى المسلمين. جزاكم الله خيرا وكتب الله أجركم ورفع الله قدركم. قد قلت ما قلت، إن كان صوابا فمن الله، وإن كان من خطأ فمن نفسي والشيطان، والله ورسوله بريئان، والله أعلى وأعلم وأعز وأحكم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.